مبروك، ألف مبروك للأحمر البحريني بطل خليجي 26. أخيرا ظهرت وانكشفت ملامح هذا البطل بصعوبة بأمانة، بريمونتادا كبيرة جدا جدا على الأحمر العماني اللي نقول له هارد لك. قدم بطولة كبيرة مع مدربه رشيد جبار بأمانة، يعطيهم ألف عافية. ونقول مرة ثانية مبروك للأحمر البحريني. شو قاعد يسوي؟ كيف قلب الموازين؟ أنا راح أعطيكم قصة هذا البطل من قبل انطلاق البطولة بالنسبة للتوقعات، وكيف مشت لنهاية إحرازه للقب، وكيف أحرز هذا البحريني هذا اللقب بريمونتادا بعد ما كان خسران للدقائق الأخيرة. قلب النتيجة بطريقة عجيبة جدا، لكن أنا توقعتها وراح أجيكم. في البداية ما توقعت، لكن بعدين قبل المباراة النهائية قلت البحرين راح تفوز. أروح لي بعجالة في دقيقتين أعطيكم بس مقاطع للفيديوهات اللي نزلتها بالنسبة لبطولة كأس الخليج بالنسبة لي الأحمر البحريني. خلينا نقول البحرين أيضا منتخب عمان لا قادرين صراحة يتأهلوا الدور الإقصائية، لكن ما راح يحرزوا البطولة بالنسبة لي البحرين وعمان. وأن قالوا إحنا راح جايين ننافس ولا غيره. البحرين خرجت كلين شيت صراحة، حارس قوي، دفاع، انضباط تكتيكي عالي جدا من المنتخب البحريني صراحة، يطبقه مع مدرب رائع جدا. المنتخب يلعب بمجموعة متكاملة حتى في الهجوم، حتى في التنقلات، حتى في القرب ما بين اللاعبين. برافو للمنتخب البحريني صراحة. فاجأني أنا بالنسبة لي، أنا ما كنت أرشحه. عجبني علي مدن قال إذا توقعنا أن احنا مرشحين للبطولة فأتوقع احنا ما راح نحرز البطولة فعلا، لأنه مش الأدوار المجموعات، لسه الأدوار الإقصائية الأصعب، نص النهائي، النهائي. فأتوقع المنتخب البحريني إذا ركن على قصة أنه هو أحرز البطولة بهذا الأداء مع السعودية والعراق، لا، هل البحرين قادرة على إحراز كأس الخليج؟ اليوم أثبت العماني والبحريني أن كرة القدم هي كرة جماعية. شكرا درقان، شكرا رشيد، شكرا للعيبة هذيل بأمانة في عمان والبحرين. اليوم انتصرت كرة القدم اللي يعطيها بجد في كل دقائقها، اللي أعطاها في كل حتى الإيثار ما بين اللاعبين، حتى كيف فاهمين بعض، كيف يتحرك، من يسند الثاني في اللحظات، في الأماكن مثلا اللي يكون فيها مضغوط، في الدفاع، في حراسة المرمى، في الهجوم. يعني بأمانة برافو برافو للمنتخب العماني والمنتخب البحريني اليوم. والعماني يمكن هذه النقطة عامل قوة. أيوة، شتت الكرة، شتت مبدأ، شتت الكرة أو شتتها بعقلانية. باص 1 2 وافتح له ويرجع. شفت كثير هذه كيف طلع الكرة من منطقة الخطرة، كيف تطلعها صح، مش تورط الفريق. ما توقعتهم يوصلوا للنهائي، لكنهم وصلوا بأداء رائع جدا. عجبني صراحة بعض اللاعبين البحرينيين يقول بالعقل، بالذهنية، بالأي لا تركن على الهدف، فكان يشجع الثاني يقول له حبيبي العب بعقلك، لا تلعب كرة بأقدامك. هذا الصح، حاضر في كل لحظة، حاضر. طموح المنتخب العماني اللي عنده سجل كبير جدا في آخر 5 مباريات، تحقيق نتائج إيجابية وانتصارات على المنتخب البحريني، لكن أيضا هذا لا يمنع أن المنتخب البحريني قوي جدا. اللي يفرق أنا أقول صراحة اللي يخطئ، لأن الفريقين ما يخطئون في المنطقة الخلفية أو في منتصف الملعب كرة مقطوعة ولا أبدا، لا العماني ولا البحريني طوال المباراة مثلا مس باص أو غلطة أو حارس مرمى يمرر غلط، مدافع وسط يخطئ، لا لا لا، الاثنين مركزين. إذا استمر التركيز أو اللي راح يركز في المباراة الجاية النهائي أتوقع هو راح ياخذ بطولة الخليج. إلا إذا راحت للترجيح أنا أشوف صراحة لطف الله مش طبيعي البحريني. أتوقع أنا بالنسبة لي أتوقع البحرين هي البطل. بهذه الصورة ظهر الأحمر البحريني بطلا لخليجي 26. بأمانة يمكن أنا توقعت اللي هي الخطأ في المنطقة الخلفية، وفعلا الأحمر البحريني ما أخطأ إلا في الكرة الثابتة اللي هو أصلا يتميز فيها، يعني يتميز فيها، وحتى الأحمر العماني يلعبها صح، لكن أجادها بأمانة في النهائي الأحمر العماني. اللي أنا أقول دائما اللي فرق أيضا في عامل ثاني، فرق في هذه المباراة في عامل ظهر في البحرين وفي عمان، هو اللي فرق في هذه المباراة، اللي هي الجهة اليسرى. بأمانة كانت في الشوط الأول للمنتخب العماني، لكن في الشوط الثاني راحت للمنتخب البحريني، لكن بهدفين، وهو الهدف الثاني الخطأ المس الخطأ، حتى الخطأ اللي كان داخل منطقة الجزاء بالنسبة للبلنتي أيضا خطأين كانوا يمكن ما أخطأ في داخل الصندوق المنتخب العماني بهذه الطريقة، اللي هو الخطأ الفاول. طبعا داخل منطقه الجزاء ما في فاول، في بلنتي على طول، الا اذا في فاول طبعا بحالات استثنائيه. لكن بالنسبه للبلنتي كان صراحه
ما عليه غبار. بالنسبه للهدف الثاني كيف اخطا المدافع سبحان الله، رايحه للاحمر البحريني في دقيقتين، ما اعرف شو اللي صار، شو الخربطه اللي صارت، شرود ذهني. وتكلمت داخل منطقه الجزاء كان المنتخب العماني يشتت ولا يلعب صح وما في اخطاء، لكن حدثت الاخطاء. لان شوف لما تلعب في القمه في البدايه تكون منطلق ورايح للنهائي، وبعدين يصير لك دروب، صعب بالنسبه لانك انت تبدا مخطئ او تبدا بخطا ويدخل في مرماك هدف، بعدين يبدا الحافز عندك لاخر الدقائق. يعني الفرحه ما هي في البدايه، الفرحه في النهايه، انه ان تاتي خير من متاخر، خير من انك ما جيت ابدا. لكن منتخب البحرين بامانه حاول وسعى دائما، ما ركن وقال خلاص سجلوا هدف وانتهى وسكروا الملعب، لا، بل لعب على المهاره. حتى مهاره العماني كانت فارقه مع البحرين، في كم من خطا كان ممكن يكسبها صراحه الجهه اليسرى بالنسبه لعمان، والبحرين هم اللي اشتغلوا بامانه بشكل رهيب جدا جدا جدا. وانا دائما اتكلم عن علي مدن، لاعب صراحه يفرق، عقليه كبيره جدا موزونه داخل الملعب بالنسبه للمنتخب البحريني بامانه. يعطيه العافيه والف مبروك لكل اللعيبه والمدرب درقان، صراحه كيف قلبوا النتيجه. الجهه اليسرى لعبوا عليها صح بامانه، يعني تستغرب وين الجهه اليمنى وين الوسط وين، لا الاثنين اشتغلوا على الجهه اليسرى. لكن المنتخب البحريني الخطا اللي صار الثاني سبحان الله بلنتي وخطا، يعني خطأين من اللاعب، التدخل اللي داخل منطقه الجزاء تتدخل بهذه الطريقه، يعني صراحه هذه غريبه من اللاعب العماني، تهور. وبعدين الخطا الثاني سبحان الله خلاص كملت، راحت للبحرين، راحت فعلا للبحرينيين اللي احرزوا اللقب ويستاهلوا بامانه. خليجي 26 كتب باسم البحرين، انا ما توقعت، لكن توقعت قبل المباراه، قلت البحريني بالادله اللي حطيت لكم اياها في الفيديوهات يستاهل صراحه. وهارد لك للعمان اللي قدم بطوله جميله وراقيه جدا. لكن البحرين تخيل انت تفوز على السعوديه، تفوز على العراق، تخرج اصحاب الارض، يعني تتكلم عن منتخب فاز على اقوى المنتخبات. عندما واجه العماني ايضا كان متاخر بالنتيجه بهدف وراح قلبها 2-1. لا هذا بطل، هذا فعلا شكل بطل. وانا تكلمت يمكن بعد ما كان اول المتاهلين وكلمه علي مدن، لا فوزنا في دور المجموعات ما هي البطوله لما نفوز في البطوله في النهائي. وفعلا هذا الصح، كانوا مصممين، كانوا مركزين، كان في تفكير صراحه لانهم يوصلوا. وفعلا سبحان الله اعطاهم اياها بالخطأين اللي صاروا، قدر الله ما شاء فعل. اكيد المنتخب العماني ما قصر، المنتخب البحريني استحقها بامانه. الف مبروك للبحرينيين وهارد لك للعمانيين، بطوله جميله جدا. اجمل ما فيها اللي هو طبعا اللحمه الجميله والتكاتف، وشفنا الفرحه الخليجيه الحلوه واللمه الطيبه. وان صار في بعض الاخطاء والزعل ما بين بعض، شفنا التحليلات ومن يونس محمود وكذا وشد وجذب وغيره من الكويت ولا غيره، بعض اللاعبين ولا الاداريين وغيره. انا اتمنى ان تروح مثل هذه الامور وخلاص ونرجع حبايب. واكيد انا عارف صراحه هذه ملح البطوله، هذه الابهارات والتحديات، لكن في النهايه اللمه حلوه 100%. تكريم الاساطير كله حلو، الكويت كلها حلوه صراحه باستضافتها. وشكرا للكويت وشكرا لابناء الخليج هذا التجمع الجميل. نشوفكم على خير في بطوله قادمه.